السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما اني بقالي كتير ما نزلتش على القناة حلويات هندية، النهاردة قررت انزل لكم طريقة حلويات هندية اسمها برفي، ومشهورة جدا في الهند، وشهرتها جت من حلاوتها لان طعمها بجد جميل جدا ولا يقارن باي نوع حلويات جربتوها قبل كده. وبجد بعد ما تجربوها الحلويات الهندية هتبقى في قائمة حلوياتكم المفضلة ومش هتستغنوا عنها ابدا. احسن حاجة في الوصفة دي ان طريقة عملها سهلة جدا، وكمان مكوناتها متوفرة وطعمها لذيذ قوي. هنسيح كوب سمنة على نار هادية جدا، وهنضيف كوبين دقيق حمص، وهنقلب كويس لمدة ربع ساعة. بعد الربع ساعة هنلاحظ ان ريحة الحمص النية اختفت وريحته بقت جميلة، وكمان قوام الخليط بقى سايل. واول ما نشوف الخليط بقى كده هنضيف كوب لبن باودر ومعلقة صغيرة حبهان باودر، وهنقلب ونطفي عليهم. هنحط الخليط ده في سلطانية على جنب لغاية ما يبرد تماما. هنحط كوب ونص سكر، وهنضيف له كوب مية، وهنسيب الشراب ده على نار عالية لغاية ما يغلي. بعد ما يغلي هنوطي النار ونسيبه يغلي لمدة 7-8 دقايق على نار هادية. وأول ما الشراب يعمل خيط كده لما نمطه بصبعنا زي ما بعمل كده، هنضيف له خليط دقيق الحمص واللبن باودر والسمنة اللي حضرناه في الأول، وهنقلب كويس. واحنا بنقلب بالمعلقة لازم نضغط على أي كتل موجودة لغاية ما يبقى قوام الخليط ناعم من غير كتل. هنسوي الحلويات مع التقليب على نار هادية جدا لمدة دقيقتين لغاية ما تفصل عن الحلة. ساعتها نعرف انها جاهزة ونطفي عليها. هنصب خليط البرفي وهو سخن في صينية أو قالب مستطيل أو مربع على ورقة زبدة، وهنفرد خليط الحلويات بطول الصينية. بعد كده هنحط قطع مكسرات مشكلة لوز فستق على البرفي وهو لسه سخن، ونضغط على المكسرات خفيف بالمعلقة عشان يلزقوا، وهنسيب البرفي لغاية ما يبرد تماما. بعد ما البرفي برد نقدر نخرجه من الصينية ونقطعه مربعات. الحلويات الهندية غنية عن التعريف، مش محتاجة أقول لكم عشان تعرفوا قد إيه البرفي ده طعمه جميل ومختلف عن أي حلويات شرقية، وبجد يستاهل إنكم تجربوه ولو مرة. بيدوب دوبان في البق، ومش هتحسوا بنفسكم غير وانتم مخلصين القطعة في ثواني. ولو كنتم من محبين المسلسلات والأفلام الهندية وبتشوفوا حلوياتهم على التلفزيون ونفسكم تجربوا، يلا بسرعة اعملوا الوصفة دي وإن شاء الله هتعجبكم جدا. اتمنى ان الوصفه تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك، تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ولو جربتم الحلويات وعجبتكم يا ريت تكتبوا لي ارائكم في التعليقات، ويا ريت كمان تشاركوا الفيديو مع اصحابكم وقرايبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.